انا بغيت مغربي. جزائري من الحداده، من الحداده، جزائري من جوي الحداده. لا، مغربي، مغربي من ما يكونش حدا الجزائر. كي دايرة؟ بخير؟ Ça va، الحمد لله، بارك الله فيك. باغا تزوجي، ياك؟ ياه. يا انت ساكنة بنتي؟ أنا مقيمة في الأردن، ولكن أنا عايشة في أمريكا. ما شاء الله. اشو سميتك؟ سميتي سمح. سما، سما، شحال في عمرك؟ 42. سماح، 42 عام، ساكنة ساكنة في عمان. المانيا؟ No، عمان، Jordan. عمان. عمان، Jordan، الأردن. ساكنة في الاردن، في الاردن. اش كدير في الاردن؟ خدامة، طلعت mission من أمريكان للأردن. اش كديري؟ خدامة. اش هو كتخدمي؟ كنخدم داكشي تاع cyber security. اش هو داكشي؟ الأمن السيبرالي، اللي هو التكنولوجيا المعلومات، IT. سي ما كنبقاش. ما فهمتش داكشي، المهم ما عليناش. فايته مزوجه؟ ياه. فايته مزوجه، راجلك كان مغربي ولا امريكاني؟ مغربي امريكاني كان. لا، اصله منين؟ مغربي. واخا، عندك معاه الاولاد؟ عندي بنت. بنت عايشه معاك؟ يا بنتي عايشة معي. عايشه معاك، الله يخليها لك. آمين. وهذا السيد اللي بغيتي تزوجي به خصو يكون فينا، خصو يكون شي بلاصة؟ أنا ما عنديش مشكلة نديبلاسا. يكون فين ما كان. يا. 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 عادي. شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ أنا ما عنديش مشكلة يكون صغير مني شي شوية، يعني ما بين 35 ل 45. ما بين 35 و 45. والمواصفات ديال هذا الراجل، كيفاش بغيتي هذا الراجل؟ دابا انتيا سماح، ملي كتكوني جالسة دابا مع راسك، اكيد ملي كتكوني جالسة مع راسك كتخيلي داك الراجل اللي غيجي الثاني، اللي غيعوضك في الحنان وغيعوضك في الحياة وغي يعني غيحتويك. انا ما كرهتوش يكون مغربي، انا دابا في المغرب يعني ما كرهتش. كيفاش كتخيليه؟ OK، واحد يكون مغربي. انا دابا جيت congé وبغيتو غير مغربي. دابا كنشوف انا في المغرب، بغيتو غير مغربي يكون محترم، انسان ذو يعني خلوق، يكون تيصلي، يكون تيصوم، ما كيشربش، OK، كارو، whatever، ويكون واحد عنده شغل، خدام مزيان. خدام مزيان، معناه خدام مزيان pilote؟ او انا ماشي pilote، يكون عنده يكون خدام، ما يكونش يعول على خدام عادي. OK، يكون خدام، ما يكونش جالس chômeur ما خدامش. خدام، راجل غيخدم على راسو، غيجيب طرف الخبز بالحلال، هذا هو اللي معقول. ايوا، لكن انا ما غاديش نكذب عليك نقول لك مثلا انا matérialiste ولا هذا، بغيت يكون لاباس عليه، غير هو يكون المستوى ديالو شوية مزيان. وانتيا يكون فين ما كان تمشي تعيشي معاه؟ هي من العام OK، نكون نمشي اي بلاصة عادي، غير نتفقوا بعدا. او يا ما كيعجبنيش الخايب، تيعجبني واحد يكون زوين، يعني ما يكونش واحد خايب، يكون شوية مقبول. انا عارفه خاصني ندير له ال demande من الفوق. نشوفوا. واخا، شكون اللي مهتم بها؟ اللي مهتم بسماح؟ معنا سماح، عندها 42 عام، ساكنة الان في الاردن. وهي في ميريكان، في الاردن دابا خدمه، مزوجه، مطلقه، عندها بنيه، بغات شي ولد الناس من 35 عام ل 45 عام، ياك صحيح هادشي؟ Yes. من 35 عام ل 45 عام، ويكون انسان خدام على راسو، معقول، باغي الحلال، باغي المعقول. يلا، هي ما عندهاش مشكل تمشي تعيش معاك فين ما كان، تكون عا ولد الناس. واخا نشوفوا هاد السي سعيد. طلع سعيد، سعيد طلع. I'm dead. يلا اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها. اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها. طلع اخويا. مهتم بها. يلا اللي مهتم بها. خويا مساء الخير. الكاميرا ديال خويا. Oui bien sûr oui. مساء الخير. السلام عليكم. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. دارت نضاضر باش تشوف. يا خويا انا من الجزائر، الا باغا تزوج بالجزائر مرحبا بها. بغيت مغربي. بان اخويا كتبينا عينيك. ها عينيا. ها شي تبارك الله الزين. من الجزائر، من الجزائر، من الحداده. شو تبارك الله الزين. بغيت مغربي. الزين كيفتن. الجزائر مرحبا بك. تبارك الله غزال وزويون ما شاء الله عليك. ايوا تبارك الله. راجل ما كيعرف والو. اسي حتى الترجمة كتفتن لنا هنا العيالات. ايوا تبارك الله، هذا اللي عطاه الله اخويا. والفتنة اشد من القتل. ما شاء الله، تحياتي. يا الفقيه، يا الفقيه، ما درت فينا الفقيه. مرحبا بك في الجزائر الفقيه، مرحبا بك. والله الا نموت على الجزائر واهل الجزائر. شوف الجزائر الاحرار كحبونا وكنحبوهم. مرحبا. حنا الشعب بيناتنا القلب صافي، كل حليب كل عسل. خاوه خاوه. الله يسهل على الجميع. الله يا ودي. تحياتي لكم وتحياتي للشعب الجزائري. مرحبا بك خويا، مرحبا بك حتى انت. الله يحفظك، الله يحفظك عزيز، الله يحفظك. شكرا شكرا. نكون نجيك طول عمرك. قول لي واه بغيتيها؟ مرحبا وخيار تبارك الله سي. انا بغيت مغربي. جزائري من الحداده، من الحداده، جزائري من جوي الحداده. لا مغربي، مغربي ما يكونش حدا الجزائر، يكون مغربي مغربي ما تيهضرش. ايوا هذا اللي عطا الله، هذا اللي عطا الله. الله يحفظك خويا، الله يسهل عليك. امين ان شاء الله، وكاع علينا وكاع للمسلمين ان شاء الله. يلا تحياتي. هذه ما انا هزت قنان في السما. تقول لك مغربي. ماك شتي شنو طالب؟ Non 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 ماشي الشيطان. واخا نطلعوا. شكون اللي مهتم بها؟ اللي مهتم بها لاتي. ها هو، ها هو طلع اخويا بلاتي. انا اخا طلع اخويا. شوفوا الكود البلاد، خبز وبراد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. غريبي يا خويا. الله يحفظك، الله يكبر بك ودي السي معاذ. غريبي. مغربي حر. تاع كاميرا. مرحبا. انا السي معاذ. هو دابا انت باغي تتزوج، انت في الظلام وزيد مظلمة عليك، الله يضوي علينا. امين امين امين. نضويوها نضويوها، ما كاينش المشكل. ايوا انت باغي تتزوج خاص المرأة نضويوها السي الفقيه، نضويوها نضويوها السي الفقيه. مرحبا. انا كي داير؟ الله يحفظك اودي السي الفقيه. قول لي. الله يكبر بك. مرحبا. فاش خدام؟ نعم سيدي. فاش خدام؟ عندي شركة ديالي. اش كدير فيها؟ تدير l'espace vert. اش كدير؟ تدير l'espace vert. ما فهم اش داك الشيء تما؟ L'espace vert هو le jardin. اش كديروا في الجردة؟ اش كديروا لها؟ Décoration de jardin. هاكا. Ah oui. والشركة غادا مزيان؟ اللهم لك الحمد. شحال تقريبا كتدخل في الشهر؟ على حسب. 4 5؟ ما كاين لا 4 لا 5، على حسب les marchés. وشحال في عمرك؟ 45 عام. 70 عام. كاينه الدار؟ نعم. الدار كاينه؟ الحمد لله، كل شيء موجود. الطيارة كاينه؟ كل شيء موجود. الحمد لله، هذا الشيء اللي بغينا، الحمد لله. انت باقي كتشوف راسك قادر تتزوج؟ الحمد لله. كاينه القدره؟ الحمد لله. سيده عجباتك بغيتيها؟ غير واحد القضيه، واحد الملاحظة اللي عندي، علاش هي في ميريكان وعايشة مشات الاردن وباغيه واحد يكون ميسور؟ زعما شنو؟ هذا الشيء ماشي موضوعك انت تهضر فيه. انت طلعتي بغيتيها، ياك؟ Si. كتبتي مهتم بها. Si. كنت في تايلاند، هذا الشيء ما خارج الموضوع. انت بغيتيها غتقبلها كما هي طلعت. مرحبا. ما بغيتيهاش ما بغيتيهاش. لا si، مرحبا. غير واحد القضيه، واحد الملاحظه، انا عايش في المغرب ماشي في اوروبا. ماشي مشكل، كون راجل معقول، هضر معاه. تلفقيه. سماح. تلفقيه، واحد دقيقة خويا، كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك لك بربي. انا طلبت واحد ميسور ماشي على ود شي حاجه، يعني ماشي حيت محتاجه فلوس، بغيت واحد يكون المستوى ديالو مزيان، لان انا الحمد لله المستوى ديالي مزيان. يطلعني ونطلعو، ماشي يهبطني، فهمتيني؟ يعاوني ونعاونو، ما يهبطنيش. هذا علاش. لا، من حقك، من حقك. المرأة خدامة و niveau عالي، غنجيب انا واحد. من حقك. شنو هما الشروط؟ في المستوى ديالها حقا. واخا سي معاذ، شنو هما الشروط ديالك؟ انا غادي نعتذر وغادي نهبط، وشكرا السي الفقيه لانك طلعتيني. ما غاديش غير هو واقيلا اللي تنقلب عليه انا ما كاينش هنايا. شكرا السي الفقيه واسمح لي. تحياتي، مرحبا. Bye. براحتك. لاقاش انت ما باغياش المعقول، انت باغي تفلاي. عاناك الله السي الفقيه، عاناك الله. بغيت لك علي مؤمن، هاي القادوس وغطيطه، وبغيت ايامك الاخر دوزها ان شاء الله في السنترال ديال قنيطره. الدراري، وصل الوقت.